هذا جهاز امريكي، مش من اختصاصاتنا الاولوية، بس لما زبايننا بطلبوا اشي لو بنهد جبال بنجيب لهم اياه. Hydro Tracker من اجاكس، فيش ارتب من هيك جهاز للمحلات الصحراوية، للمحلات اللي فيها مياه جوفيه، للي بده يبحش ابار للمياه الجوفيه. بهذا الجهاز انت بتبحشش على الشانص، انت بتعرف بالضبط في المحل اللي بتبحش فيه عندك مي ولا فيش عندك. جهاز بس تطلع عليه بتفهم انه هذا جوده عالية، امريكي من شركة اجاكس اللي بتصنع حتى الاجهزة للكشف المعادن. control panel مع الانتينات تبعاته، مع ال sensor من الكوابل، مع كل كوابل التوصيل تبعاته. جهاز ممتاز. زبوني 3 سنين ويحاول يجيب تصاريح لهذا الجهاز، ما بدرش. تلفون واحد خلال اسبوع الجهاز بقى موجود عندنا. المياه الجوفيه كلياتها وين ما تكون بيقدر يلاقيها. جهاز من الاخر. مش مهم شو الجهاز اللي بتدور عليه، مش مهم شو سعره وميزانيته، اهم اشي في الشغلة الخدمة، المعاملة الحسنة، حتى من ناحية دفع يكون عندك اقساط مريحه اللي تقدر توقف فيها بدون لا تحشر حالك، في تعليم مزبوط، من ناحية كفالة بتاخذ من عندنا وبتلاقي دائما في قطع، بتزتش الجهاز عندنا لما بخرب.